المهم البنات ها هي التخليطه هي هذه. دابا هاني دابا انا هانتوما البنات شفتوا هكا فعلي زين بشوية. هانتوما الشب شاش كيخرج. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة اللي غتنفعكم بزاف في هذا الصيف، خصوصا البنات اللي مقبلات على الزواج. الله يكمل على كل البنات، الله يكمل عليهم. المهم هاد التبريمه هذه راه كانت طلبتها مني واحد السيدة في ال commentaire، وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع الخواتات كاملين. مرحبا والف مرحبا. مهم البنات قبل ما نبداو نصليو على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونبداو على بركة الله في الوصفة والطريقة ديالها. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتعليق ديالكم، راه نزل لي التفاعل بزاف، كنتمنى تفاعلوا معايا باش نقدر ننزل لكم كل نهار فيديو ان شاء الله بحول الله، ونخليكم مع الوصفة. المهم البنات نزولا على الطلب ديال واحد الاخت اللي خلات لي في التعليق، بغات تبريمه اللي تكون زوينة بالنسبة للعريسات والبنات المزوجات واللي بلا زواج، كلشي اللي بغى يتهلا في راسو. وهاد التبريمه هادي كتحيد كاع الشوائب اللي عندنا في الجسم ديالنا، ديريها للجسم ديالك كامل من غير الوجه ديالك. الوجه ديالنا لا، اي بلاصة في الجسم ديالك. انا دابا فاش كنبغيو نمشيو للحمام كندهنوها لحمنا كامل، كنخليوها 5 دقائق وعاد كنتشلو منها وكنحكو بالكيس ديال الحمام. راه الوسخ، عرفتي الوسخ اللي كيخرج، ما نقولش لكم البنات راه واعرة واعرة واعرة. هذه راه كنت كنديرها من كنت في دارنا، ها هي باقا تابعاني حتى لهنا. المهم هذا راه الورد طحنته، الورد اللي ما يعرفش الورد هذا الورد فيها العكر الفاسي. انا كناخذ هذا من عند العطار في هذه القريعه، ندير واحد رشيشه، ما نديرش بزاف باش كتعطي اللحم ديالنا هذاك وردي. وهذه السدر، اوراق السدر عندها منافع كثيرة على البشرة. ها هي هذه البرقه ديالتها، سير عند العطار قول لي ورقة السدر راه غادي يعطيها لك. صافي هذا. والحنه، ماشي الحنة دقوها. انا هنايا الحنة هذه راه طحناها، شاريها وطحناها وديرها في هاد البلاستيكه قد ما قدامت قد ما مزيان. والصابون البلدي بنات، ما تقولوش لي ديروا شي صابون اخر من غير الصابون البلدي، حيت الصابون البلدي هو اللي كنعرفوا عليه، اللي كيدير التبريمات الواعرين. الصابون البلدي راه اي واحد مشيتي عنده راه هادي راه 2 درهم راه فيها عرام تبارك الله. اللي ما عرفتش فين تمشي راه الحمام تبارك الله، راه تمشيو للحمام راه يعطيوه في الحمام، يعطوه في الحمام، كيتباع عند الباب ديال الحمام. المهم نتوما قبل ما تمشيو للحمام وجدوا التبريمه ديالكم. المهم هادشي اللي كاين، هاد المكونات 5 هما اللي كنحتاجو، وكنخلط بالماء طايب ما سخون. المهم هنا الله ندير على جنب باش تخلطوها. حتى الريحة ديال الورد شي الا كانت عندكم حتى الخزامه زيروها، الخزامه حتى هي طحنوها وديروها. كنت كنديرها انا ما متوفراش عندي دابا، mais راه هادشي راه يكفي. انا راه غندير بالكثرة حيت انا وبنتي. شتي درت شحال درت تاع الصابون، جهد 2 معلقات كبارين. هانتوما شفتوا، وغنزل عليها الماء طايب، ما يكون طايب. نحاول نغسل. البنات ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وال partage مع الحباب والصحاب باش يطلع لي الفيديو. راه الفيديوهات ديالي كنضرب عليهم انا تماره ووالو ما كيطلعوش. الله يجازيكم بالخير، وقفوا معايا راه ما عندي غير نتوما. المهم انا كندوب فيه بحال هكا. والله الا كندير جهدي، كنفكر انا كنت كندير الاخبار وداك الشيء، ما قلت بلاش ليا ندير شي حاجة اللي كنبغيها انا ويستافدوا منها الناس ويرحموا ليا الوالدين عليها. ها انتم ها هو راه داب مزيان. دابا غندير في المكونات. الله انا هنا دايرة 2 معلقات باش نحيد هاد الوريقه. ها انت 2 معلقات كبارين طحناهم صافي. ونضيف ثاني الورد حتى هو. جوج معالقات. وانتم القدر اللي بغيتو ديروه. والحنه هنايا راه نضيف حتى هي 3 المعلقات باش تجمع ليا العجينة كاملة. العجينة وي الخليط كامل يتجمع. راه كاين التبريمات عندي بزاف. انا دابا هذه خفيفة ظريفة، ولكن راه ما نقولش لكم النتيجة ديالتها، راه ما نعاودش لكم. واش كما شفتوني انا كنعس. عرفتي ملي كنشوف التفاعل والله الا هي اللي كيعكزني، ما كيخلينيش ندير فيديو كل نهار. ديروا معايا، تفاعلوا معايا البنات باش انا نقدر ننزل ونتشجع، حيت انا راك عارفيني مريضه وما كنقدش، وكنحاول ندير جهدي واكثر. المهم هنا ما تخافوش من الحنة، راه ما تصبغش ليكم. شوفوا البنات هانتو شو كيداير من الداخل. غندير واحد الرشيشه صافي، رشيشه لا غير. شفتوا نزيد واحد شوية ديال الماء. صافي البنات هي هادي. دابا نخليها ترتاح واحد 10 دقائق باش يتجانسوا ليا دوك المكونات وشي يطلق في شي، عاد نرجع ليها 10 دقائق ما تفوتوهاش، راه 10 دقائق دغيا كتطلق. اصلا خلطتها مزيان تتخلط. راه نتوما دابا تكونوا غادي للحمام ديروها بحال هكا، خلطوها وديوها للحمام. تجيو فين توصلوا للحمام، في الحمام ان شاء الله تلقاو ريوسكم صافي. هادي راه طلقات، تمشيو نيشان ديروا التبريمه ديالكم الجسد ديالكم كامل. هادشي اللي كاين البنات. نخليها ترتاح واحد شوية 10 دقائق ونرجع. المهم البنات ها هي التخليطه، هي هذه دابا طلقات. قلت لكم بغيتو تزيدوا فيها حتى هذه الخزامه، زيدوا فيها الخزامه مطحونه. المهم كيفاش كطبقوها على الجسم ديالكم كامل، كدهنوا بحال هكا. نزيد نهري هنا هكا، راه الحنة راه ما كتصبغش كاع نهائيا. غير خدوها ورق وطحنوها. طبعا انا كنديرها على الجسم ديالي كله بحال هكا، ما نطبقها على زينب، على الجسد ديالها كامل بحال هكا. اوك صافي كنخليها تنشف واحد شوية صافي، ونغسلها عاد نبدا نحك بحال هكا. راه واحد الريحة البنات كتطلع مع النيف، هادشي ما نقولش لكم ريحتها زوينة. واي حاجة اي كحوله فين ما كانت راه كتزول مع المدة، مع كتبقاو في كل حمام كتمشيو كديروا هاد التبريمه هادي كل حمام، ماشي فين ما تمشيو للحمام فين ما تبغيو تعوموا ديروا هاد التبريمه هادي وتفكروني. عرفتي لحمكم غيولي بحال les bébés، بيض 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 ورطب. غير ما نتكملوا منها تحكوا كلشي وتخرجوا من الحمام، دهنوا بالزيت ديال جونسون. انا نوريه لكم. المهم البنات قلت لكم نتكملوا، انا كندهن لحمي بهذا باش كيبقى رطب. دابا حتى بنتي تبارك الله راه ولفتها بحال هكا، غنولفها بحال هكا جونسون فيما تعوم تدهن به، راه زوين. صافي كدهنوا بحال هكا وتاخذوا الكيس وتبداو تحكوا حتى تغسلوا، غسلوا منها مزيان، شلوا، راه كيخلي واحد البياض ناصع، واوراق السدر راه معروفين مزيانين للبشره. وهذا ما كان البنات، نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم هذه الوصفة، والاخت اللي كانت نزلت نتمنى تكون شافت الفيديو وتستافد منه. ولا بغيتوا اي حاجة اخرى ماشي مشكل نشاركها معكم، اي حاجة كنديرها انا راه نشاركها معكم، علاش لا. ايوا هذا ما كان.